Hello hello guys، حيت الدرة ديال حياتي باش نبان لكم présentable واحد شي شويه. مهم، les préparatifs ديال le voyage يبداو دابا. اليوم السبت 9 ديسمبر و le voyage عندي la semaine prochaine you guys، وقلت غادي ندير هاد la vidéo، غادي ن partager معكم les préparatifs ديالي. فوق ما نكون غادا ندير شي prestation كن préparer فيها le voyage، غادي ن partager معكم. المهم، لقيتوني دابا يلاه كي خرجت من واحد الحمام بلدي، هو دوش، كاينين دوشات يعني بيوتا، كل واحد والبيت ديالو. الناس ديال طنجه، ما عرفتش نعت لكم حيت ما عرفتش شنو سميت هاد البلاصه، ولكن راه كاين ما بين الطريق ديال البرانس وانتم غاديين لكاساباراطا، فهو كاين تما حمام بلدي بلدي، دوشات بلديين، فيه حمام ودوش. المهم، انا باقي شعري فاسك، عندك غير ضربني البرد. لقيتوني يلاه كي خرجت، حيت كنموت بالعطش. بلاتي نشرب، فينا هي الماء؟ شفتوا فيا واحد الحماس هكذا ديال ن filmer ون partager معاكم، tellement غبرت، tellement توحشت هادشي. Anyway you guys، so باش ما نطولش عليكم، دابا غادي نمشي نصاوب حجباني. المهم، دابا دوشت، ولكن هاد التدويشه غير ديال la semaine. باقي قبل ما غنسافر غادي نمشي ندوش مرة اخرى، و je pense ديك الساعة نمشي للسبا. المهم، غنديكم معايا، so just stay tuned. كاينين منكم اللي كيعرفوا انا شعري ديما كنقطعو في صالون بالومينو، كوافور مصطفى هو اللي كيصرع ليا شعري وكيصرع التقاطع، تبارك الله عليه. Mais عندهم حتى الفوق كاين l'esthétique فين تقدروا ديروا ال nails وداكشي كامل. المهم، انا ما جربت حتى شي prestation من غير ال eyebrows. So جايبه هنايا few products، عندي هاد liquid blush وعندي هادو ال love ديالي ديال The Ordinary، ال niacinamide و ال hyaluronic acid، واعرين واعرين، كيعطيو واحد le glow magnifique. كيعجبني نديرو حتى في ال lips هاد ال hyaluronic acid. دابا غادي ندير ناسيناميد حتى هو شويه. كنقدرش ندوز سيمانه ما نمشيش للحمام، عرفتو السيمانة اللي ما كنمشيش فيها الحمام في ال week-end ما كدوش عندي مزيانه. واش نتوما بحالي؟ ما نقدرش ni في الصيف ni في الشتاء، و surtout في الشتاء impossible زعما هكذا نكتفي غير بالدوش ديال الدار. Next I'm gonna do شوية ديال هاد ال liquid blush. شفتوا شحال هادي ما صورت و I'm هكذا self conscious منين تيدوزو الناس. المهم، ديروا شوية ديال السر. Next خديت هاد le gloss نتاع Maybelline في la référence ديالو Stone، كيعجبني و la couleur ديالو زويونه. Voilà voilà guys، this is the look، شي حاجة glowy، شي حاجة ديال après الحمام. And يلا نمشيو باش نقادو هاد ال eyebrows هادو. Seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. ميرسي ليلى، جا زوين. اشو ضفيراتك؟ هاد ضفيرات. فنان. هادو faux ongles. Faux ongles. هي faux ongles هاد. والله الا غزاله، انتي صوبتيها؟ انا مرة. صايبتو مع راسي، جو مزيان. اه جا فنان، thank you، merci merci. Few hours later décidit you guys que غادي نخرج نتعشى على برا. So هنايا كندير سيروم لشعري après ما صوبتو ب la brosse soufflante، درت في la frange هادوك ال rollers باش يعطيوني داك le look ديال la frange هكذا منفخ volumineux زوين. Voilà، دابا غادي نوريكم le makeup look كيفاش جا، simple هكذا، reddish lips، black on black outfit. درت une chemise في le noir و une jupe حتى هي كتجي بحال هكذاك مع des bottes حادرين simples في le noir. وصافي، دابا غنوريكم le sac اللي اختاريت وشنو جمعت فيه. Do ba do be do ba do be do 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 day. Do ba do be do ba do be do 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 do. Do ba do be do do do. Hello guys، عافاكم ما ديوهاش في هذه الحالة اللي راني فيها، حيتاش راه هاد الايام من نهار خليتكم وانا كل نهار كنجي من الخدمه، كنوصل للدار مع 6، كنخرج كندير الاغراض اللي عندي في ال to-do list ديالي ديال avant le voyage. Anyway، كنتلاقاو دابا. اليوم c'est Thursday، اليوم الخميس، غدا عندي le voyage لمدريد. ما عرفتش واش قلت لكم بعدا فين غنمشي. I'm going to Madrid. هذه الثالثة من مرة وانا غنمشي لتما، yes، mais هذه اول مرة غادي نشوفها في la période ديال ديسمبر والاضواء والاجواء وديكشي كامل كيفاش كيكون تما. So voilà، I'm so excited for it. واخا هكذاك، المهم نبدل الجو. عرفتي you guys، انا ما كنتش كاع عواله نمشي، mais ma cousine اللي ساكنة تما قالت لي غير اجي، غير اجي، we're gonna have fun، ندوزو وقيته زوينه. وانا نيت قنطت وكنت باغا نمشي شي بلاصه، حيتاش كنت قلت مع راسي next time ما غنمشيش ل Spain، غادي نمشي لشي بلاد اخرى، mais malheureusement باقي ما كتاب. ان شاء الله 2024 is going to be the year، ان شاء الله، hopefully. Anyway you guys، so ما بين الحاجات اللي درت، البارح مشيت قديت ضفيراتي، يكونوا بانوا ليكم، درتهم vraiment قصيصرين، راه غادي يبانوا لكم قصيصرين وفي الكرونه. الناس ديال طنجه وديال تماره وقيله ديال قنيطره، غنعطيكم un bon plan، حيت هاد الصالون هذا ديال كازا aussi كاين في هاد المدن هادو وكيديروا des prix ما كاينينش. هادو c'est des faux ongles اللي انا موالفه ديما كنصاوبهم بشحال؟ ب 200 درهم، دائما 200، اقل حاجة نقدر نصاوب بها هي 150 درهم. هادو you guys، قولوا لي بشحال كتوقعوا غادي نكون صاوبتهم؟ بشحال كتوقعوا؟ قولوا دابا في دماغكم شحال غادي تكون صاوبتهم. صاوبتهم you guys ب 50 درهم. Yes guys، 50 درهم. I swear to you، ما كاينش شي واحد داير هاد les prix هادو. Vraiment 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 super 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 duper affordable. هاد الجريحات هادو اللي هنا ما لقاو امتى عندهم des prix واعرين. المهم انا صراحة جربت غير les faux ongles، ما عمرني جربت شي prestation اخرى، وصراحة je recommande. شوفوا، pour le prix راه ما عندكم ما تقول، هادشي اللي كاين. Donc I like them، قلت ن partager معاكم. انا نخلي لكم هنايا السمية ديال الصالون. نقدر نقول لكم les détails des fois كيكونوا شوية ناقصين، ولكن شي حاجة اللي vraiment ما كتبانش. كما قلت لكم، pour le prix ما عندكم ما تقولوا. Anyway، so دابا لقيتوني كنوجد راسي باش غادي نمشي نبدل هاد الحالة، نمشي نرتاح شي شويه. قلت لكم دوزت واحد la semaine vraiment صعيبة بزاف، كل مرة عندي الحاجات ما يدار. Donc دابا اخر حاجة غندير هي سبا باش نرتاح، نتحمحم، نغسل، après غنصاوب شعري وعاد نجي you guys وعاد نجمع، حيت راني ما جامعه والو. Mais ما غنديش حوايج بزاف، غندير غير ال sac à dos ديالي. Déjà كاينه تما زين ma cousine، donc in case احتاجت شي حاجة راه غادي تكون عندها. Guys، all in all، je pense هادشي اللي كاين. دابا غادي نهز ال sac ديالي وغادي نمشيو لل spa. Voilà، let's go. Void inside, but now I feel. هذا le spa you guys سميتو اليسي je pense، وجا في الجهة ديال المجمع في طنجه. وشوفوا القطيطات الزوينين اللي لقيت قدام الباب. هذا الفيديو برعاية القطوط you guys. شوفوا شكون لقيت في الصالون، هاد الزوينة. يتا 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 يتا، شكون زوين. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. Something about ya makes me wanna be with you for a long time. تحميمه يا سلام، راه باينة فيا الراحة في وجهي. والسيدة درت ليا واحد le masque خلى لي ريحه زوينة في الشعر. صافي، après you guys غادي نرتاح واحد شي شويه. I do be it too, I do be it too, do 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 day. Do ba do be it too, ba do be it too, do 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 day. Do ba do. وهنايا غادي ن utiliser les produits ديالي après الحمام. اول حاجة عندي مسك الطهاره، après عندي هاد la crème ديال CeraVe، كنديرها للبلايص اللي عندي فيهم la texture، اولا الا ناض ليا هكذا حبيبات في يدي اولا في كتافي، شي مرات كينوضوا ليا. واخر حاجة هي هاد le parfum Eternity ديال Calvin Klein، ريحته نقيقيه، كنرشو في الحوايج اللي غادي نلبس. Inside. بسبب هاد القطيط باش قدرت نصاوب شعري. شفتو من الباب ديال الصالون وقلت غادي ندخل غير ن caresser ه، même si زعما الكوافيره قالت لي راس دينا. بقيت كنلعب معها واحد شوية وهي تقول لي اجي نصاوب ليك شعرك. It was so nice of her. انا خليت لكم l'adresse ديال الكوافيره هنايا. Every minute, every hour I spend is on you every single day. Guys, I love my hair. والله الحمد لله لقيت اللي صابوا لي، تهنيت. كنت هازه لهم كنقول oh my God، حتى الغدا عاد غنصابو. En plus جا واعر. دابا منين غنعس وغنفيق غادي نزيد نطلق هاد les boucles وغادي يوليو زوينين. Guys، يلاه كي جيت عفتو فيا واحد العيا، ولكن عيا زوين، عيا ديال المرخيه ديال السبا. هذاك الحمام، by the way، داك السبا je recommande، je recommande، je recommande à 1000%. زوين. و surtout الا مشيتو، هذيك لكم ثاني مرة مشيت ليه. داك المرة كنت مشيت له شوية في الصباح، هاد المرة مشيت له انا الاخر دزت، كان عندي rendez-vous مع 7 وعرفتو حمام كان طايب، وانا j'adore الحمام طايب surtout في البرد. سخنت عظيماتي، درت غير حمام كلاسيك عادي، ديت les produits ديالي وديك الشيء. كنت باغاهم هما اللي صابوا لي شعري، حيت كما قلت لكم كانوا داروا لي اخر مرة واحد السيروم زوين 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 كان عجبني. Mais bon، عرفتو هزيت الطوموبيل راجعه وكنشوف هكذا واش كاينه شي كوافيره حاله. كانت ديك الساعة شي قريبه 9 و راكو شفتو لقيت غير هذيك الكوافيره الاخرى، خلاوني ندخل وقالت لي صافي اجي نصاوب لك شعرك. دابا غادي يبان لكم كامل bouclé، وانا ما غنطلق les boucles، غنخليهم هكذا باش حتى الغدا ندوز عليهم ديك ال brush ديالي اللي كتطلق les boucles وصافي، باش ديك الساعات يكون هكذا مفخفخ وزوين. دابا باقا صراحة ليلي طويل، حيتاش راني ما جمعت حتى شي حاجه. Imaginez، يعني غادي ندي اصلا غير sac à dos، donc عاد غادي نجمع دابا. كنقدم لكم شنو خاصني نجمع. البارح قلت au moins غادي نحط accessories، things اللي باينين، باش اليوم غير نحطهم هكذا في les sachets، وغادي ندير دوك ال ziploc bags. Donc voilà، بقاو معايا تشوفوا everything. خديت هادو من مرجان you guys، هادو ziploc bags تيتيليزاو هكذا في الخضرة، داكشي ديال الكوزينه، ديال الماكله. Mais خديتهم حيت هما اللي normalement خاص ديروا فيهم ال liquids، اي حاجة liquide بحال les déodorants، داكشي ديال skin care، خاصو يكون هكذا مسدود في ziploc bags بحال هادو. Donc خديت هادو من مرجان اللي فيهم 18 سنتيم على 20 سنتيم، وهو نيت القياس demandé، je pense 20 سنتيم على 20 سنتيم. Donc هادو they are perfect. With you for a long time. Voilà guys، واخا يبان هادشي مرون، ولكن راه كل حاجة و la catégorie ديالها. هنا عندي ميك اب، هنا الكابل ديال التليفون، هنايا هادو الحوايج اللي خاص يكونوا على يدي غدا واللي زعما غادي نديهم هكذا غير في ال sac ديالي. Donc هنايا عندي شوية skin care، باقي غنزيد ال face wash، وهنايا trousse درت فيها غير هادي النضاضر. هنايا عندي les lentilles، داكشي ديال الشعر وال accessories. Donc voilà، دابا هادشي غادي خصني نحطو في ال sac à dos ديالي وندوز الحوايج. Hello guys، back. So لقيتوني صافي، واقيلا كنظن انه ساليت. المهم جمعت ال outfit ديال غدا. اول حاجة عندي هذا ال manteau هذا اللي كنت خديت يمكن العام الاول الفايت من عند ديفاكتو. Yes، ما نقول لكم صراحة صدق وما صدقش، حيتاش ما كنلبسوش بزاف، ومنين كنلبسو كيتحبب دغيا شويه. وكنت ديتو عند المصبانه وهما اللي حيدوا لي ديك التحباب بال scotch. Mais عاوتاني une fois كنلبسو مرة جوج صافي دغيا دغيا كيتحبب. Mais صراحة باقي كيبان زوين، ça va، it's not the worst. So voilà، غنلبس هذاك. وهنايا وجدت ال shoes اللي غنلبس، تقيشرات ديالهم، ونوري لكم السبرديله. المهم I'm going super comfy. هذه هي السبرديله اللي غادي نلبس، تاتا super comfy. كاين هاد le châle هذا في الزريرق باش يعطينا شوية ديال ال couleur ال outfit، حيتاش كما كتشوفوا les couleurs vraiment باهتين. وغادي نلبس هاد l'ensemble، قلت لكم outfit super comfy، ensemble jogging مقطن من الداخل باش هكذا نبقى سخيخنه. هنايا درت تقيشرات لبسهم هكذا في الدار في البرد. هنايا ensemble le sous-vêtement. هنايا guys غنزيد a few things اللي هما اسبرو. ديما فاش كنكون كنسافر كندي معايا دوليبران ولا اسبرو. هذه ديال المغنيسيوم، هذه دوك les ampoules ديال ال vitamine D اللي خصني ناخذها في الصباح، donc حطيتها هنا باش ما ننساهاش، هي وهاد ال brush باش غادي نطلق شعري، والكوكتيل ديال البارفان اللي غندير هذه ديال بوس اللي vraiment واعرة واعرة واعره، so girly، so féminine الريحه. وهذه اللي شفتوني درتها قبيلة في السبا واللي هي ديال كالفين كلاين، هذه super clean، قربت تسالى ليا. و last but not least لقيت عندي هذه la carte ديال transport ديال مدريد. وصافي، je pense هادشي اللي كاين، هادشي اللي جمعت. هنايا ديت الحويجات اللي غندير، كما غتشوفوا راه ما كاين والو. ديت هاد la jupe، عجبتني la couleur ديالها، قلت peut-être نقدر نلبسها. Voilà، المهم كتجي بحال هكذا، قلت peut-être نقدر نلبسها. ما كرهتش تكون بلانيت ال outfit ديالي، ولكن انا اصلا دايرة غير sac à dos. Donc voilà، غادي ندي غير few basic things. هنا ديت basic bodysuit اللي كيجيو لاصقين، وهنايا عندي كسيوه حتى هي هكذا، التوب ديالها سخيخن بالكميمات. Voilà، هادشي اللي كاين. Je pense pas غادي نزيد اكثر من هكذا، mais bon، انا دابا غادي نمشي نرتاح، نجلس، ولا بانت لي داك الساعة شي حاجة اخرى نزيدها. صباح الخير guys، هادي دابا قريبه ل10. يلا كيف فقت، لبست حويجاتي، غسلت وجهي. عرفتو كان واحد السميقلي ديال البرد هاد الصباح. Voilà، لبست غير l'ensemble ديالي، باقي ال manteau، الشال، السبرديله، وباقي خصني نسد ال sac حيت باقي ما سديتوش. Donc غادي ندير l'écran. عرفتو خاصني crème hydratante، donc ضروري غنشريها من تما. Mais قبل من l'écran غندير الكوكتيل ديالي اللي كيحمقني بزاف، ال hyaluronic acid و ناسيناميد من عند The Ordinary. Guys، كيبان لكم le glow؟ عرفتو واحد le glow super super زوين vraiment هاد les deux produits واعر. دابا غادي نزيد l'écran. هذا oil control، صراحة زوين. هذه قرعتي الثانيه، ما كيتسالى دغيا، هادشي اللي ما عجبنيش فيه. عرفتو باش نكون يلاه جاية من الحمام، صراحة ما كيعجبنيش ندير بزاف les produits. كنقول وجهي نقي، وجهي زوين، خصني نخليه. ولكن at the same time كنخرج وكتضرب فيا الشمس، كنقول علاش ما درتش l'écran؟ وديما l'écran ما نساوش ندوزوه تحت عينينا وهاد الجهة هادي ديال ال eyelid. يا كيت absorba هذا، وعنده واحد ال consistency زوينه، بحال شي crème hydratante. وكيفاش نقول لكم، واحد ال feeling في شكال بحال كتحطوا une mousse على وجهكم. والله ما عرفتش، هكذا كنحس به منفخ في يدي، it's so weird، ولكن انا I love، صراحة عجبني بزاف هاد l'écran. Next for makeup guys، literally ما غنديرش vraiment شي حاجه، donc غادي غير ن hydrater ال lips ديالي. Next غادي ناخذ هاد liquid blush. Voilà، vraiment blush كيدير une différence كبيره، يمكن انا هو my favorite makeup product. By the way guys، بغيتكم تعطيوني شي recommandation ديال شي liquid blush اولا دوك اللي دايرين بحال Benetint اللي زوينة وانتم مجربينها، حيت بغيت ناخذ هكذا شي وحده اللي كتكون ديك حمامه، عرفتوني علاش كنهضر. Anyway، next غادي غير ن liner my lips with هاد ال brown lip liner. Next is lip gloss ال favorite ديالي، هذا ديال Maybelline. صافي guys، this is the makeup look. شي حاجة خفيفه، ما غندير ni mascara ni حتى شي حاجة هكذا. حجباني صافي راهم مصابين، كيبانو زوينين، and voilà، ساليت for my face. دابا غادي ندوزو لهاد ال hair. ما عرفتش واش هادي غتصلح لي شي حاجه، دابا شوف. Dommage صراحه، ما بقاش كيف البارح. المهم اللي ما ندير guys، I am disappointed. كنحس بحال ما صوبتوش. Oh my God، ماشي كاع داكشي اللي كنت متخيله. قال غادي نمشي نعاودو نقادلو شوية الفورما ب les plaques. عرفتي هادو بحال ما تصاوبوش. Look، look guys، I'm gonna go fix this ونرجع. Guys، علاش كنحس براسي عاد تكفستها؟ شو كنحس بشعري مكنزز مكنزز. Je pense خطا اللي درت c'est que نعست بدوك les boucles، كان خصني نطلقهم، حيت منين بقاو هكذاك مبوكلين وجمعت غير بالباندا تشعكو. غادي نطلق دابا هاد les boucles. ال sérum ديالي اللي كناخذ من مرجان. يعني صافي guys، this is the best I can do. Hello back guys، رجعت، ساليت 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 اللباس، باقي خاصني نسد ال sac ديالي من قبل وانا تنقولها لكم. So voilà، درت غير هاد الشعر هذا. حتى دابا جاني ال mood ديال الصهد، الصباح جاني ال mood ديال البرد، دابا جاني ال mood الصهد. الشميشه كتبان لي برا، مدريد كيعطوني فيها 5 درجه، so I know I will need هاد الشعر، داكشي علاش درتو. دابا مخليه غير هكذا عليا. Check out my Instagram باش تعرفوا كيفاش داز le voyage، حيت هاد الفيديو غنحطو مور ما نجي. Voilà، هادشي اللي كاين you guys. عندي كلشي، الحاجات المهمين، passeport، check-in ديالي في Ryanair درتو، imprimيت الورقه. الناس اللي غادي يركبوا peut-être اول مرة في Ryanair شي نهار، you will have to do check-in online في ال website، في le site. ديروا check-in في l'application التليفون، ولكن دخلوا من le site باش تقدروا ت imprimerيو هذيك check-in وال boarding pass ديالكم، حيت الا ما عطيتوه لهمش في ال check-in في المطار غادي تخلصوا بزاف ديال الفلوس، يمكن شي 500 600 درهم بحال هكذاك. Anyway، على والو، على بركة و impression ديال الورقه. Donc voilà، هادوك هما المهمين درتهم. Money عندي، بسطامي عندي، ولكن انا جمعت شعري because I can't I can't I can't. صافي، سديت sac ي، نختار معكم. سديت sac ي، ها هو sac à dos. Voilà، تمام، صافي. عرفتو شحال كيجمع؟ كيجمع بزاف. ناخذ la vitamine D ديالي ونديرو شوية ديال البارفان. تو واعرة ريحه. يا سلام. صافي guys، je pense que راني واجده واخيرا. Non guys، باقي واحد الحاجه، خصني نمشي لمينيسو ناخذ دوك القريعات ديال السفر، ندير فيهم gel nettoyant ديالي و l'eau micellaire. هذه هي الحاجة الوحيدة اللي باقا لي، donc غنمشي لشي مينيسو دابا ناخذ هاد les trucs هادو. Voilà guys، صافي سالينا ال vlog ديالنا. J'espère يكون عجبكم. خليو لي les commentaires ديالكم، ما تنساوش check out my Instagram باش تشوفوا le voyage كيفاش داز، ونخليكم انا نمشي. سلامه. No one else has got me feeling this way. Guys، live from the airport. جبت ال passeport دايرة وسط من ورقة check-in اللي قلت لكم ضروري خصكم تامبريميوها، ما كنلقاهاش. واقيلا حيت كاينه الريح بزاف ما رديت ما جبت، لقيت غير ال passeport وهي ما لقيتهاش وسط منه. مشى بابا كيقلب هكذا واش لقاوها في الارض، mais je pense pas غادي نلقاوها حيت الريح كاين بزاف. جاب الله que انا دايرة double، donc عندي ورقة اخرى، هذه كنت دايرها couleur، هذه غير noir et blanc، donc جاب الله عندي داك ال double هو اللي غادي نوتيليزي. Surtout ديوها في وراقكم، surtout وراقكم، passeport، check-in ديالكم، هادو important. انا بقيت كنصور، بقيت نهز هكذا ال passeport، ما شديتش فيهم هكذا مزيان بيدي. C'est pas grave، المهم جاب الله عندي ال double. ديما ديروا ال double. معكم كاع هنايا. صافي غادي نطلع في الطياره، توصلنا على خير. دابا عاد نسالي ولا سلامه. Do do.